بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله والصلاة والسلام على رسول الله وعلى آله وصحبه ومن والاه، أما بعد. هنتكلم النهاردة إن شاء الله تعالى في الدرس الرابع من دروس التوحيد للصف الأول الإعدادي الأزهري. آخر درس في التوحيد وبيتكلم فيه طبعا الصفات الواجبة لله تعالى، وبدأ بالصفات النفسية. وطبعا الصفات النفسية لها صفة واحدة بس، وهي صفة الوجود. صفة الايه؟ صفة الوجود. والصفات كلها اللي هتجيلنا في الدرس دهوت يعني سهلة وبسيطة. بنحفظ فيها التعريف وتحفظ فيها الأدلة، وطبعا الأدلة بتنقسم لدليل عقلي ودليل ايه؟ ودليل نقلي. وكذلك برضو بتعرف الحكم، حكم الصفة ديت ايه؟ حكم صفة الوجود، صفة البقاء، صفة القدم، حكمها ايه؟ فكل الصفات ديت حكمها واجبة لله تعالى، وضد الصفات ديت حكمها مستحيل على الله تعالى. يبقى دي حاجتين ثابتين، صفة الوجود أو صفة البقاء أو صفة الصفات دي كلها حكمها واجبة لله، وضد الصفات ديت طبعا كل صفة لها ضد، هيبقى الصفات كلها ضدها مستحيل على الله تعالى. يبقى أنت هتحفظ التعريف والحكم والدليل العقلي والنقلي وضد الصفة وحكم الايه؟ الضد ديت. الحكم والضد حكمهم معروف، واجبة وضدها مستحيل، وخلاص الموضوع كده منهي. اللي عليك انك انت هتحفظ التعريف وتحفظ الدليل وضدها ايه؟ سهلة. فبدأ هنا بصفة الوجود اللي هي الصفة النفسية، وبيتكلم على ان وجود ربنا سبحانه وتعالى لا يحتاج الى بيان او الى برهان. يعني وجود ربنا في الكون دهوت مش محتاج لدليل. اي واحد له عقل رشيد وله فطرة سليمة وما عندوش عناد وما عندوش هوى، ويعني سايب كده الامر ان هو عاوز يوصل للحق، لما يبص في الكون ويبص حواليه هيوصل الى وجود الله سبحانه وتعالى. حتى ان المنكر لوجود ربنا بلسانه بيتوجه اليه بقلبه عند الاضطرار. يعني حتى الانسان الكافر او الملحد اللي هو مش معترف بوجود الله سبحانه وتعالى، في حالة الاضطرار وفي حالة الخوف لما يحصل له مشكلة بيلجأ لربنا بقلبه ويعترف بوجود ربنا سبحانه وتعالى. الكافر نفسه لو كان في يعني خلاص واحد هيموته، او في بحر مثلا في سفينة والسفينة بتغرق، فتلاقيه بيلجأ لربنا سبحانه وتعالى ان ربنا ينجيه. فوجود ربنا في الكون مش محتاج دليل، لان الكون اللي احنا شايفينه ده السماء والارض والشجر والزرع والكون اللي هو ماشي بنظام دقيق، والشمس بتطلع بمواعيد وتغرب بمواعيد، وفي نهار موجود عشان الناس تشتغل، وفي ليل بيجي عشان الناس تستريح. كل ده بيدل على وجود ربنا سبحانه وتعالى اللي بينظم هذا الكون. والدليل عليه على الكلام ده من القرآن ان ربنا مش محتاج لدليل. ان الانبياء والمرسلين كلهم كانوا بيقولوا لاقوامهم، بيقولوا لهم افي الله شك، زي ما ربنا بيقول وبيحكي ان الرسل بيقولوا افي الله شك فاطر السماوات والارض. الانبياء بيكلموا مع قومهم فبيقولوا لهم افي الله شك فاطر السماوات والارض. يبقى دي دليل على ان ربنا وجوده مش محتاج لدليل ومش محتاج لبرهان وبيان. وبيخش على حكم صفة الوجود. صفة الوجود دي حكمها ايه؟ قلنا اي صفة من صفات الله سبحانه وتعالى ديت واجبة الوجود او واجبة لله تعالى. يبقى صفة الوجود واجبة لله تعالى. طب الدليل ايه على ان الصفة ديت واجبة لله؟ فبيقول لك هنا احنا لو بصينا للأدلة اللي بتدل على وحدانية الله، الأدلة اللي بتدل على ان ربنا واحد، والأدلة اللي بتدل على ان ربنا خالق الكون، والأدلة اللي بتدل على ان ربنا قادر، من الأدلة دي كلها بنستنبط وبناخد وبنستنتج عدة أدلة بتدل على وجود الله سبحانه وتعالى. أشهر الأدلة ديت 3 أدلة. دليل الخلق بيدل على دلول وجود الله، دليل العناية والنظام الكوني ان ربنا سبحانه وتعالى بيعتني بهذا الكون وبيحقق المصلحة وبينظم الكون، ده دليل على وجود الله، وحدوث العالم دليل على وجود الله. يبقى عندنا 3 حاجات او 3 أدلة على 3 أشياء
كل الادله ديت بتدل على ان ربنا موجود. يبقى لما يقول لك الادله او يقول لك الادله على وجود الله، هتقول احنا خدنا ادله بتدل على الخلق وبتدل على العنايه والنظام الكوني وبتدل على حدوث العالم، كل ده بيدل على وجود الله. فاول ادله بتدل على الخلق ان ربنا خالق الكون ده، وما دام ربنا خالق الكون يبقى اذا ربنا موجود. فالدليل على ان ربنا خالق الكون الدليل العقلي، احنا قلنا اي دليل في التوحيد دليل عقلي ودليل ايه؟ نقلي. الدليل العقلي وجود المخلوق في حد ذاته يدل على وجود خالق خلقه. ما دام في مخلوق موجود يبقى وجود المخلوق ده هو الدليل على ان في اله خلقه، في خالق خلقه، اللي هو مين؟ اللي هو ربنا سبحانه وتعالى. يبقى دليل على وجود الله. طب الدليل النقلي، الدليل النقلي اللي هو من القرآن. ساعة ما يقول لك الدليل النقلي يبقى الأدلة من القرآن أو من السنة. الدليل النقلي من القرآن إيه؟ قال تعالى الله خالق كل شيء. 2 قال تعالى وخلق كل شيء فقدره تقديرا. 3 قال تعالى أم خلقوا من غير شيء أم هم الخالقون. يبقى ده اسمه الدليل إيه؟ النقلي. 3 آيات هم بيدلوا على إن ربنا خالق الكون. والدليل العقلي والدليل النقلي اللي بيدلوا على ان ربنا خالق الكون بما فيه، يبقى ده دليل على ان ربنا موجود، على وجود الله سبحانه وتعالى. وجاب لك مثال بيوضح ان ربنا واجب الوجود، ان ربنا لازم يكون موجود. اللي هو ايه المثال ده؟ بيضرب مثل ويقول لو واحد قاعد مع نفسه كده، انت قاعد مع نفسك وبتفكر، او انا قبل ما اكون موجود، يعني قبل ما اتولد ما كنتش موجود. طب مين اللي أوجدني؟ مين اللي أوجدني؟ هل أنا خلقت نفسي؟ خلقنا أنفسنا؟ يعني أنا خلقت نفسي؟ لا، ما خلقتش نفسي. هو أنا كنت موجود أصلا عشان أخلق نفسي؟ طيب هل في حد من المخلوقين زي كده هو اللي خلقني؟ واحد زي كده، أبويا ولا أمي ولا أخويا ولا صديقي ولا حد ولا أي إنسان خلقني؟ لا. إزاي؟ هيخلقني ازاي ويعمل لي عينين ويعمل لي انف وفم ولسان وامعاء ويعمل الحاجات دي كلها؟ لا، مش هينفع، ما اعتقدش. طيب هل خلقنا من غير شيء؟ انا اتخلقت كده يعني جيت صبح الصبح لقاني موجود؟ لا. طب امال ايه؟ طب هل في اله حكيم عليم هو اللي خلقني؟ في اله قادر هو عليم وعارف خلقني ازاي وعمل لي الاجهزه دي كلها وعمل لي الاعضاء دي كلها؟ ايوه. يبقى اذا هو في إله حكيم عليم هو اللي خلقني. يبقى ده إيه؟ مثال يدل على وجود ربنا سبحانه وتعالى. إنك أنت وجودك أصلا في الكون بيدل على إيه؟ على وجود ربنا سبحانه وتعالى. أي واحد له عقل سليم وله فطرة سليمة هيعرف إن هناك إله قادر عليم حكيم هو اللي خلقه. طيب يبقى دي اسمها كلها دي أدلة الخلق. طيب النوع الثاني أو الدليل الثاني على وجود الله اللي هي أدلة العناية والنظام الكوني. إن بيقول لك إن أي إنسان بمجرد ما هو يعمل عقله، يعني شغل عقله يعني ويفكر والنظر في هذا الكون وهذا النظام المحكم، لما تبص كده حواليك تلاقي السماء مرفوعة من غير عمدان والأرض مستوية ويزرع فيها الفلاح الزرع البذرة تطلع شجرة وتطلع ثمرة وناكلها. إن نلاقي السحاب ماشي، السحاب ده فيه أمطار، ينزل المطر في وقت معين وفي مكان معين بطريقه معينه. فكل ده بيدل على ان المساله مش ماشيه كده بايه كل واحد بمزاجه او ماشيه كده هباء. لا، ده في نظام حكيم دقيق، في اله هو اللي ممشي المساله ديت كده بنظام، ان المطر دي ينزل في الوقت دهوت في المكان دهوت عشان الناس تاكل من الزرع اللي هيطلع منه او تشرب من الميه اللي هتنزل دي. يبقى كل ده دليل ايه؟ دليل عقلي على وجود ربنا، وجود إله بيدبر شؤون الكون ده. إن الكون دي مش ماشي كده، لا، دي كل حاجة ماشية بنظام. الشمس بتطلع في وقت معين وتغرب في وقت معين، والليل بيجي عشان الناس تستريح فيه، وهكذا. يبقى كل ده دليل على إيه؟ على وجود إله بينظم شؤون الكون ده. طب الدليل النقلي على العناية والنظام الكوني قوله تعالى وألقى في الأرض رواسي أن تميد بكم. يعني إيه؟ يعني ربنا سبحانه وتعالى خلق الأرض ديت، والأرض ديت كانت بتميل، ما كانتش مستقرة، فجعل فيها رواسي، يعني جعل فيها حاجات ترسيها تثبتها، اللي هي الإيه؟ اللي هي الجبال. يبقى إذن ربنا سبحانه وتعالى خلق الأرض
وبعد كده حط فيها الجبال دي عشان يرسيها، عشان ان هي الانسان او الكائنات ديت يقدروا ان هم يعيشوا عليها. ونلاقي ان في ايات برضو بتجمع بين دليل الخلق ودليل النظام الكوني، زي قوله تعالى: ان في خلق السماوات والارض واختلاف الليل والنهار والفلك التي تجري في البحر بما ينفع الناس وما انزل الله من السماء من ماء فاحيا به الارض بعد موتها وبث فيها من كل دابه وتصريف الرياح والسحاب المسخر بين السماء والارض لايات لقوم يعقلون. دليل على ان ربنا خلق الكون والسماوات والارض، ودليل برضو على ان ربنا منظم هذا الكون. الدليل الثالث على وجود الله دليل حدوث العالم. دليل حدوث العالم، ان العالم ده حادث. يعني ايه حادث؟ يعني ما كانش موجود واصبح موجود، ما كانش موجود قبل كده وبقى موجود. فبيقول لك الدليل العقلي ان الكائنات دي كلها حادثه، يعني ما كانتش موجوده وبعدين اصبحت موجوده. فما دام الكائنات ديت والعالم ده كان حادث، يعني ما كانش موجود، فلا بد له من محدث يحدثه او يوجده. يعني ايه محدث؟ يعني حد يوجده، والمحدث ده هو مين؟ هو الله سبحانه وتعالى. يبقى كل الكائنات حادث، وكل حادث لابد له من محدث، والمحدث هو الله. يبقى ده الدليل العقلي على حدوث العالم. لما يقول لك ما هو الدليل العقلي، هتقول كل الكائنات حادث، وكل حادث لابد له من محدث، والمحدث هو مين؟ هو الله. يبقى ده دليل على وجود الله. الدليل النقلي على حدوث العالم، قال تعالى: ذلكم الله ربكم لا إله إلا هو خالق كل شيء فاعبدوه. وقوله تعالى: وخلق كل شيء فقدره تقديرا. يبقى دي الدليل النقلي، أدلة قريبة من دليل الخلق. يبقى الأدلة على وجود الله دليل الخلق، ودليل العناية والنظام الكوني، ودليل حدوث العالم. كل حاجة فيهم لها أدلة، كل ديت بنجمعها في الآخر بتدل على وجود الله سبحانه وتعالى. أو كل دليل الخلق بيدل، أو أدلة الخلق بتدل على وجود الله. أدلة النظام الكوني والعناية وعناية الله بتدل على وجود الله. أدلة حدوث العالم بتدل على على وجود الله. آخر بقى حاجة اللي هي صفة الوجود ديت. قال لك ليه سميت بالصفة النفسية؟ صفة الوجود ليه بنقول عليها صفة نفسية؟ قال لك باختصار كده: لأنها بتدل على الذات نفسها المتحققة الموجودة. يبقى صفة الوجود بتدل على الذات نفسها، عشان كده سميناها الصفة النفسية أو من الصفات النفسية. طيب صفة الوجود ضدها ضدها العدم. يبقى صفة الوجود ضدها العدم. طيب ضد اللي هي صفة الوجود العدم ده، حكم اتصاف الله بها مستحيل على الله. يبقى اتصاف ربنا بضد الوجود اللي هو العدم، يعني ينفع اللي احنا نوصف ربنا بالعدم؟ لا، مستحيل على الله العدم. بل ربنا سبحانه وتعالى واجب الوجود ويجب له القدم. وهذه الصفة، صفة الوجود دي صفة أزلية، يعني ليس لها بداية، وصفة أبدية يعني ليس لها نهاية. وطبعا أثبتناها بالأدلة زي ما احنا قلنا. يبقى صفة الوجود ضدها العدم، والعدم حكمه محال على الله سبحانه وتعالى، وبالتالي يجب لله صفة الوجود. ويبقى كده خلصنا الصفات النفسية اللي هي صفة الوجود. وهنخش بعد كده على صفات تانية اللي هي الصفات السلبية، وكلها طبعا حاجات سهلة. بس التوحيد محتاج اللي احنا نذاكره أول بأول ونحل عليه أسئلة كتير عشان ما نتلخبطش فيه، وبالذات الدرس دهوت نحله كويس ونذاكره كويس ونحل عليه الأسئلة بتاعته كلها. ولو في أي سؤال أو أي تعليق أو أي استفسار نكتبه في التعليق. ونسأل الله لكم التوفيق دائما وأبدا والنجاح، والسلام عليكم ورحمة الله وبركاته.